هاي السلعة خاوتي، ها نعطيكم هاي سلعه العيد مدرك، سلعه قوية 80 ايام برك. هذا راه يبدلوا يكسروا. هاو اللون والزي، انا مخير لكم الالوان تاع يا اخي. يقولوا المثل هذاك الصحراوي، يقولوا حط على الماء. هذه هي. ربي. قال لك المثل هذاك حط على الماء، هذه هي. ان شاء الله. واش يبان لك الصحراوي السلعة؟ ربي ما كان فيها طول. يعني هذه الخاوتنا اللي راح يتقرب رب العالمين، اللي راح يفحل ثانيها سلعه، ربي يبارك. انا نطلب لكم في السلعة، مازال ما وجدت السلعة. دروك نقول لكم الابيض، هذه الالوان. ها السلعة، ها هاي خير من تاع مروك، ها هاي خير. حنا عندنا العلا ومازال يزيد، ها مازال يزيد. حنا وعقد العزم ان تحيا الجزائر. هاي اللون كلش، هاي حاجة ربي يبارك. هذه هي صراحة قلت لي. خير ربي قلت لك. خلاص، وشني هو نطلع فيه بالسكر. هاي. نطلع بالسكر. بالسكر. هاي.